Bonjour mademoiselle. تفضلي، كش ما نعاونك؟ يزيد فضلك، ضحكتيني ما قلتينيش. لا لا، تحكي كريم، انا ضربك حبابي كرفسك، تعرفيني؟ فاطمة زهرة. انا هي، قولي والله. يا عمري، شحال راكي شابة والله، كي magnifique. وري نشوف، وري نشوف، الله يبارك. هادو الحوايج شريناهم؟ هاو كيف من جبتها؟ من فوي فوي. شتي شتي، جاني شباب حبك، ستريسيت ستريسيت يا كريم. نقول لك حاجه، ما عقلونيش عبدو، ما عقلنيش واحد، ما عقلني. شوفي نقول زعلان، شوفي كريم. شوفي دوكا، مادام سقمتي روحك وليتي من داتاكوم ومنا وفينا، لازم توقفي bien وتهضري bien. شايفه هكا؟ انا مستريسي. يا كريمه، لا لازم. كريمة، اجري جيبي لي قهوة مرة كحلة parce que هكا قلبي ويطلع، راني في التواليت. ما عقلاتش. سقمي روحك، سقمي روحك. ما تدينيش حاسه تضلي تلمي في العواتق في داتاكوم. صباح الخير. صباح الخير. انا نحوس عليك. تحوس عليا انا؟ Bien sûr ma chérie، اهضري اهضر ma chérie، المهرسه نفيسة معاك. راحوا قولوا لها تسامحني، ماشي غرضي. لا نسيتها، انا اليوم شفت بقى يا يما. لا لا، ما تقولي ليش هذه غنية صاحبتي فاطمة الزهراء. حكينا كاع هكاك ديروا فيها بعاني، ما عقلتيني. عليك على الرب الفريكي وسبطالو ما حد يشوفك. ما تمشيش ما تمشيش. بلاك تهبلي خموس وجبرين على صاحبتك. اش درتي هكا؟ نستعرض بك، la beauté intérieure خرجت l'extérieur. الله يسلمك اختي، حباك اقسم بالله غير ما تنرفيت انا في الطاكسي، قلت شنو هذا في كل دار تحبس خمسة. Parce que شفت عليك شغل تدير. اسمعي، سبحتي بالملح قبل ما تجي؟ علاش؟